السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو سأقوم بشرح بسيط لمشكلة بعض الألعاب التي تكون على البي سي ولا تدعم بعض الكنترولز، بعض أيادي التحكم التي لا تدعمها الألعاب على البي سي. تلك الأيادي التحكم غير رسمية، ليست من إكس بوكس وليست من بلاي ستيشن، تكون الأزرار معكوسة أو لا تعمل من الأساس. هذا التطبيق، لدينا هذا التطبيق يدعى X 360 CO، هو خاص بمحاكاة كنترولر الإكس بوكس 360. هذا يعني أنك يمكنك أن تضع أي كنترولر سيقرأها الحاسوب على أنها كنترولر من إكس بوكس 360. حسنا، كيف يعمل هذا الشيء؟ هناك ثلاثة إصدارات، إصداران بالشكل القديم وإصدار للألعاب الحديثة. للألعاب القديمة هناك ألعاب قديمة، الألعاب التي تعمل ب 64 بت وألعاب تعمل ب 32 بت، يعني تقريبا نفس الفكرة. تقوم بالتحميل. أنا حملته مثلا، لنقول أني حملت لعبة ديفل ماي كراي هذه التي نزلت في 2013، هي تعمل بنظام 32 بت، لذلك إذا كنت سأحمل فسأحمل هذا الخاص ب 32 بت. ثم سنذهب إلى مجلد اللعبة، نذهب إلى مجلد اللعبة، والشيء المهم هنا هو أن يكون أن تقوم بلصق دعني أحملها قبل ذلك، دعني أحملها قبل شيت كما هناك مثلا. تحمل الملف المضغوط ثم تدخل، هذا هو الملف القابل للتنفيذ. سنقوم بوضعه في مجلد اللعبة، أين يوجد ملف تشغيل اللعبة، أين يوجد UX الخاص باللعبة. حسنا، دعني أتذكر وحسب. ستيم أب كومن DMC Devil May Cry D، هي ذي. أعتقد أن ملف التشغيل هذا هو ملف تشغيل اللعبة بالنسبة لهذه اللعبة. أين هو؟ Devil May Cry، هذا هو. يجب أن يوضع في نفس المجلد أين يوجد ملف تشغيل اللعبة. هذا هو التطبيق، يعني قمت بنسخه سابقا هنا. ستجد أنه يقوم بإنشاء هذه الملفات الخاصة به، لا علينا. المهم هو أنك عندما تدخل عليك أن تشغله مرة على الأقل. سأحذف كل شيء وهو الملفات الخاصة به. هذا هو، قم بوضعه هنا. 86 X 86 هي 32 بت على أي حال، لا علينا. نقوم بفتح التطبيق هكذا. في البداية سيظهر لنا بهذا الشكل. إذا لم يكن متوافق مع الإصدار، إذا كان مثلا وضعت إصدار 64 في لعبات 32 أو العكس، سيخبرك بأن عليك تحميل النسخة الأخرى. هنا نقوم بإنشاء، ولا تنسى أن تصل اليد بالحاسوب. كل ما عليك أن تفعله هو أن تصل الكنترولر، سيتعرف عليها مباشرة، وتقوم بوضع نيكست. تدعه هنا يبحث، لا أعرف عما يبحث، ولكن دعه يعمل، دعه يمر. حسنا، فينيش. هذه الكنترول الخاصة بنا. لدينا هنا هذه تعمل بشكل جيد، هذه تعمل بشكل جيد، ربما لأنني أعددت إعدادات من قبل، لذلك كل شيء ظهر بشكل صحيح. أحيانا عليك أن تعرف الأزرار الخاصة بالكنترول الخاصة بك وتكيفها مع هذه، لأني سابقا كنت أجد أن هذا الزران كيف نقول متبادلان وهذا متبادلان، أو ربما هكذا، هذا متبادلان وهذا متبادلان، لا علينا. المهم أنك تقوم بإعداد إعداداتك، ضع حفظ، تغلق التطبيق. عندما تشغل اللعبة ستتعرف على اليد التي تضعها على أنها يدة إكس بوكس، يعني أن عليك في كل لعبة أن تقوم بنفس الشيء. هذا بخصوص مثلا بخصوص الألعاب القديمة.
أما بخصوص الألعاب الحديثة فعليك أن تستخدم هذه، يعني إن لم تنجح معك هاتان الطريقتان عليك استخدام إن لم تنجح معك هاتان النسختان فعليك استخدام هذه النسخة. هذه النسخة طريقة استخدامها مختلفة، وهي أنك تقوم بوضعها في مكان ما في الحاسوب أينما أردت. أنا أضعها هنا، تضعها ونفس الشيء تقوم بإعدادها لمرة واحدة. وبعد الإعدادات ما ستحتاجه فعلا هو أن تقوم بتشغيلها في كل مرة تريد أن تفتح لعبة، لأنه لا يستطيع أن يعرف أي لعبة تقصد حتى يعمل معها. ليس مثل التطبيق الآخر أنت تضعها في نفس مجلد أين يوجد ملف تشغيل اللعبة. أما هنا يمكنك أن تضعها في أي مكان، ولكي تعمل عليها أن تبقى شغالة، يعني لا تقوم بإغلاقها. عليك في كل مرة عندما تريد أن تفتح لعبة عليك أن تشغلها ثم تضعها جانبا. المفترض أن الإعدادات أعددتها سابقا، لا علينا. المهم تقوم بإنزالها ليس غلقها، تقوم بتركها جانبا وتشغل ألعابك. هذا هو شرحنا البسيط. وشيء آخر، إذا قمت مثلا حاليا أنا إذا قمت بفتح هذه وأنا وضعت الملف الذي تحدث عنه سابقا وأشغل هذه في نفس الوقت الجديدة، سيقوم ملفان بالتداخل ولن تعمل. أو ربما إذا قمت بتشغيل هذه على هذه فربما لن تعمل. أنا لم أجرب. المهم أني أعرف أنها أنت لست محتاج إلى تشغيلها في كل مرة في النسخة القديمة، أما هنا فأنت تحتاج إلى تشغيلها في كل مرة. هذا هو شرحنا البسيط. هذا هو الموقع، سأضع رابطها في وصف الفيديو. وشكرا على المتابعة، ونلتقي في شرح آخر، وإلى اللقاء.